السلام عليكم، كيف الحال؟ وشو علومكم؟ كيف حالكم يا أهل اليوتيوب؟ هذا بروتين علف جديد، قصدي هو بروتين 13. واحد اللي نصحني به، واحدة من أخويانا يقول علف هذا جربته 100% وكويس، فغيرت أنا علف اللي عندي وأجربه أشوفه. هذا البروتين 13 علف 6، الدهون الخام 4، وهذا عاد حبة. شوف حبة زاد ال 14 بينه وبين العلف الجديد، حبة صغيرة. هايكم مزكوم والازعاج من هالطيور. إلى اللقاء، يعطيكم العافية جميعا.